صباح الخير يا نونو. لبشتي الوش. أنا حلوة، واثقة من حالي وقوية، بس ليش عيني مغبشة؟ حمرا كمان. أنا صار بدي دكتور عيون. لك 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 شو صار لك؟ لك ليش هيك عملتي؟ والله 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 أنا رح جن؟ لا ورح موت ناقصة عمر. معلش حبيبتي طولي بالك. ولك الله لا يعطيكي عافية، الله لا يعطيكي عافية. يا فتاح يا علي، شو صاير؟ ليش صوتكم طالعة؟ والله ما بعرف، مو بقصدي اندلقت جوزة المتة من ايدي، وحياة الله ما بعرف كيف. ذبحتيني ولك دمرتيني ولك قضيتي على مستقبلي المهني كله. شو هدول؟ ريبورتاج ضليت سهرانة عليه للساعة 4 الصبح ولازم سلمه اليوم ضروري. بالله شو؟ مو على اساس الساعة 4 5؟ ايه مو على اساس 5 الصبح. خلص طولوا بالكم. لا هاي العيشة مو معقولة، مو معقول كل يوم بدي فيق على خناقكم، والله حاسة حالي نايمة بمخفر عرنوس. لبنى خانم نزلتي الروبورتاج اللي ضليت سهرانة عليه للساعة 3 الصبح. 3 الصبح؟ ايه والله مو بقصدي، وحياة الله مو بقصدي، مو بقصدي. ولك شو بدي اعمل هلا؟ شو بدي اعمل؟ رئيسة التحرير من غير شي صوفتي حمرا عندها، شو اعمل؟ ايه بسيطة بسيطة نسمة، لا تزعلي، اخترعي لك شي قصة، شي كذبة، اي شي. ايه ولك شو ايه؟ لك ما بقى تصدقني، رئيسة التحرير ما بقى تصدقني يا جماعة، ولك تخالفت شي 13 مرة، انحجزت سيارتي 24 مرة، لك جوز خالتي، جوز خالتي عمل عملية فتح شي 13 مرة، لك شو اعمل؟ شو اعمل؟ استنفذت كل شي. نسمة أنا بساعدك، ايدي بزنارك، تعي معي. ابعت لي حمى، ابعت لي حمى. أنا قوية، أنا ذكية، أنا صريحة، أنا بدي أقول الحقيقة واللي بده يصير يصير. إيه لكان لأني قوية، قوية كثير أنا. يا ربي. ولي رئيسة التحرير، خلص رح أقول الحقيقة واللي بده يصير يصير. ألو، أهلين أهلين أستاذة، أهلين. لا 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 الحقيقة أنا صار لي نص ساعة عم دور على parking وما عم لاقي. إيه يلا يلا 10 دقايق وبكون عندك، عدي لل10 وبكون عندك. يلا بلشي، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 وهي 10.